بس ده يبقى مهر غالي قوي. شوف، عشان نبقى على ميه بيضا، زي ما انت عايز تبقى كبير الكفر، انا كمان عايز ابقى كبيره الكفر، وطول ما اخواتي عايشين هيفضلوا زي اللقمه في زورنا والعينه بينه. كانوا عايزين يقتلوني، وبكره هيبقوا عايزين يقتلوا ابويا، ومن بعده انت، ومن بعدك ابننا اللي حييكي. بس ابوكي ممكن يوقف لنا ويمنعنا نخلص منه. يبقى انت راجل هفق يا ضوي ومالكش كلمه، وانا ما اتجوزش هفيه ابدا. سجاد، يا ريت لو تنامي في نفس الأوضة اللي أبوك هيبات فيها الليلة دي.